ولدي مثل القهوة حار وحيل مر ملقاه، عدهم عزوبية حلوة بحرب من تنخاه. يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل بعد يا ابو فاضل. يا علي ولدي مثل القهوة حارة وحيل مر ملقاهم، عدهم عزوبية حلوة بحرب من تنخاهم. كوثر الجيش ابو فاضل لو دخل وياهم، هي هاي ام البنين وربات هشم اعلاهم، هي هاي ام البنين وربات هشم. ها ثلاثة والرابع كلف ريشته تعادل ألف، ثلاثة والرابع كلف ريشته تعادل ألف. أبو فاضل بعد أبو فاضل بعد أبو فاضل. يا علي ولد عندهم راي واحد مش كل من رايه، الحكي يا عباس اخوهم والحسين الغاية. ولدي من طاحوا بديه تقمطوا بالرايه، ولدي من طاحوا بديه تقمطوا بالرايه. ولدي واحدهم عشيره وبالمضيف هواية، ولدي واحدهم عشيره وبالمضيف. ولدي شيالة ثقل مو حكو كشخة عقل، ولدي شيالة ثقل مو حكو كشخة، ولدي شيالة ثقل مو حكو كشخة عقل. ابو فاضل ابو فاضل ابو واحد فدوها بعد ابو فاضل. يا علي ولدي ذا نام وسباع وما تغمض عيونهم، ما تغمض عيونهم. أربعة وعدهم الطابة والكبير حسينهم، والكبير حسينهم. عون يتلقى الشمال وجعفر على يمينهم، عون يتلقى الشمال وجعفر. ها مثل كسرة عود باكر تنكسر سبعينهم، مثل كسرة عود باكر تنكسر. ها زلم نشمية وتطب غانمين على الحرب، زلم نشمية وتطب غانمين على الحرب. ابو فاضل بعد ابو فاضل فدوه ابو فاضل. يا علي ولدي ذا نام وسباع وما تغمض عيونهم، ما تغمض عيونهم. أربعة وعدهم طلابة والكبير حسينهم، عون يتلقى الشمال وجعفر على يمينهم. مثل كسرة عود باكر تنكسر سبعينهم، مثل كسرة عود باكر تنكسر. ها زلم نشمية وتطب غانمين على الحرب، زلم نشمية وتطب غانمين على الحرب. ابو فاضل بعد ابو فدوه ابو فاضل. يا علي الحومة ذاعية وصاحت هاشمي طنبولها، الحرب عندهم غبشة ومن وقت قامولها. جابت البدوية حيهم هي هاي شبولها، بردة وعباس شدها ودار فوق خيولها، بردة وعباس شدها. ها بصدر عرقة لامته وروسهم ما وصلته، صدر عرقة لامته وروسهم ما وصلته. ابو فاضل بعد ابو فاضل خادم بعد ابو فاضل. يا علي ولدي بملاقى الرماح صدورهم ما تمثلم، سيد محمود الموسوي. ولدي بملاقى الرماح صدورهم ما تنثلم، يا عشيرة اللي مثل هاشم تقدر تخلف زلم. خلفوا ما مات حيل عند عباس الشهم، ابو فاضل راسه عالي الهوى وقفه من يشم، ابو فاضل راسه عالي الهوى. مثلي ما جابت مرة حيد شال القنطرة، مثلي ما جابت مرة حيد شال، ها مثلي ما جابت مرة حيد شال القنطرة. ابو فاضل بعد ابو فاضل. على علي ولد عندهم راي واحد موش كل من رايه، الحكي يا عباس اخوهم والحسين الغاية، ولدي من طاحوا بدي قمطوا بالرايه، ولدي واحدهم عشيره وبالمضيف هواية، ولدي واحدهم عشيره وبالمضيف ها، ولدي شيالة ثقل مو حكي وكشخة عقل، ولدي شيالة ثقل مو حكي وكشخة عقل، ابو فاضل بعد ابو فاضل صوتك ها ابو فاضل. يا علي ولدي مثل القهوة حار وحيل مرمى لقاهم، عندهم عزوبية حلو بحرب من تنخاهم، كوسر الجيش ابو فاضل لو دخل وياهم، هي هاي ام البنين رباط هشمة حلاهم، هي هاي ام البنين رباط ها، ثلاثة والرابع كلف ريشته تعادل الف، ثلاثة والرابع ريشته بعد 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 ثلاثة والرابع كلف ريشته بعد ها، ثلاثة والريشته تعادل الف، ابو فاضل بعد ابو فاضل خادم ابو فاضل. يا علي ولدي مثل القهوة وحيل مرمى لقاهم، عندهم عزوبية حلو بحرب من تنخاهم، كوسر الجيش ابو فاضل لو دخل وياهم، هي هاي ام البنين رباط هشمة حلاهم، هي هاي ام البنين رباط ها، ثلاثة والرابع كلف ريشته تعادل الف، ثلاثة والرابع كلف ريشته تعادل الف، ثلاثة ريشته تعادل الف، ابو فاضل بعد ابو بعد ابو فاضل. يا علي الحومة ذاعية وصاحت هاشمي طنبولها، الحرب عندهم غبشة ومن وقت قامولها، جابت البدوية حيهم هي هاي شبولها، بردة وعباس شدها ودار فوق خيولها، بردة وعباس شدها ودار فوق ها، بصدره عرقة لامته وروسهم ما وصلته، صدره عرقة لامته وروسهم ما وصلته، ابو فاضل ابو فاضل.